السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات المستوى الثانية بكالوريا. بطبيعة الحال المسلك الدولي، يعني الخيار الفرنسي. إذا اليوم في هذا الفيديو أعزائي التلاميذ غادي نشوفوا واحد الفقرة خاصة ب l'image d'un intervalle par une fonction continue et monotone. كيفاش تعطاني مثلا واحد الانترفال ونحسب ليه ليماج ديالو باغ اون فونكسيون اللي تتكون كونتينيو اي مونوتون. ملي تنقول مونوتون سا فو دير سوا كرواسونت بيان ديكرواسون. هنا تنهضر على لا مونوتوني ستريكت، strictement monotone, strictement monotone, ça veut dire strictement croissante, bien strictement décroissante. هنا غادي نعطي القواعد اللي عرضت عليكم عقلوا ليهم. هنا قواعد حاولت نديرهم في هذا الجدول. دونك عندنا الانترفال، عطيت واحد المجموعه ديال لي زانترفال اللي ممكن تصادفهم في التمارين. هنا هاد الكتابه هادي تنقصد بها اف كرواسونت، ايوا نكتب فراز هنايا كنعبر على السهم طالع صافي اف كرواسونت. هنا اف دير كرواسونت. تري بيان. بغيت نحسب ليماج ديال هاد الانترفال بهاد الفونكسيون اف. شنو تنجي ندير؟ ها هي كيفاش نكتبوا ليماج ديال هاد الانترفال هذا. اف دو الانترفال ا بي تنكتبو بهاد الشكل هذا ايكال فوالا. نكونو متفقين على واحد الحاجه، ليماج ديال واحد الانترفال اللي هو فيرمي تيبقى انترفال فيرمي، تيبقى شنو غادي ندير لداخل. هنا سا ديبون على لا مونوتوني ديال اف. الا كانت اف كرواسونت وعندي باغي نحسب ليماج ديال واحد الانترفال اللي هو فيرمي، كنمشي غير هاد اف ندخلها على هاد جوج، على هاد ا وعلى بي. شنو نجي نكتب؟ اف دو ا كندخلو اف لداخل، وهنا تنكتب اف دو بي. ومن بعد راه تنمشي، الا بغيت نحسب ليماج ديال هاد الانترفال نمشي نحسب اف لي ا. تنعرفو نحسبو الكالكول ليماج دان نون باغ اون فونكسيون، ونحسب ليماج ديال بي، وهداك الشيء اللي خرج لي نكتبو هنا فوالا راني ساليت. داكوغ. هادي الا كانت عندنا اف كرواسونت. ناخدو عاوتاني الا كان عندنا انترفال اوفير، ليماج ديال هاد الانترفال اوفير اللي نقدروا نكتبوها بهذا الشكل هذا شنو تتساوي؟ حتى هي يبقى هذاك الانترفال اوفير. تيبقى شنو غادي نكتب هنا في الجناب؟ الله يرضي عليكم، ملي تبغي تحسب ليماج ديال واحد الانترفال، هنا تنلاحظوا في ا ما كديترمينش هاد المجال، دونك الانترفال هنا اوفير. ملي تيكون الانترفال اوفير في شي بلاصه، هادشي اللي غادي نكتب هنا بويسكو هنا اوفير، كنمشي ديما نحسب لا ليميت. ولكن لا ليميت دو كوا؟ لا ليميت ديال اف ل اكس. كون اكس تنفير لهاد العدد ا، تيبقى واش غادي ندير؟ بليس ولا موان؟ هنا هاد الانترفال سا فو دير لي نومبر. التعريف ديال الانترفال ا بي شنو تيعني؟ راه تيعني لي نومبر ريال اكس ابارتيان ار تيل كو كوا ان اكس هادوك لي نومبر كي سون كومبري entre A de façon stricte et B. Donc il شفتو مزيان في التعريف ديال هاد الانترفال هما دوك لي نومبر ريال x qui sont compris entre A et B comme ça. هنا شنو تنلاحظ انا؟ A بارابور لهاد A بارابور هاد x كتبان ليا x supérieur strictement A. دونك هنا كندير x تنفير A تيل كو x supérieur strictement A. تنعبرو عليها بهاد الرمز هذا x تنفير A plus. داكوغ. ثم هنايا ليميت ديال اف لي اكس، اكس كي داير مع بي اكس صغار من بي، دونك اكس تنفير بي موان. دونك نتوما الله يرضي عليكم باش تعقلوا ليها مزيان. بغيت تحسب هنا، بغيت تحسب لا ليميت ديال اف لي اكس، غندير اكس تنفير ا، ديما العدد اللي كاين على اليسار ا هنا كاينه، دونك انا ندير ا بلس. بغيت نحسب هنايا كون اكس تنفير لهاد العدد بي غندير موان. داكوغ. فوالا. نعطي اكزومبل، مثلا بغيت نحسب ليماج ديال 3 باغ اكزومبل 5، وانا عارف اف راه كونتينيو ستريكتومون كرواسون على الانترفال. شنو تنجي ليميت ديال اف لي اكس
كون اكس تنفير اش 3 3 كاينه فين مكتوبه على اليسار ياك، دونك ديما ندير بلوس، كانت مكتوبه على اليمين ندير موان. داكوغ، عقل على هادشي. 3 كاينه على اليسار ديال لانترفال، ها اليسار ها اليمين، 3 كاينه ندير بلوس. الليميت ديال اف ليكس كون اكس تنفير 5، هاد 5 كاينه على اليسار ولا على اليمين؟ كاينه على اليمين دونك بلوس، دونك باردون كاين كنديرو موان. داكوغ، الا كان العدد كاين على اليسار كندير عليه بلوس، كاين العدد كاين على اليمين تندير عليه موان، صافي. كنمشي نحسب هاد لا ليميت ونحسب هاد لا ليميت تنكون حددت ليماج. بطبيعة الحال تكون حتى هي انترفال. بعد راه نشوفو ليكزومبل هنايا كيفاش نحسبو. دو ميم فاصون هنايا عندنا انترفال فيرمي جيت ا و اوفير جيت بي. البلاصه اللي تيكون فيها فيرمي تنحسبو غير ليماج، وبلاصه اللي تيكون فيها اوفير تنحسبو اون ليميت. هادي قاعده عقلوا ليها. دونك هنايا الفونكسيون راه كرواسونت، بغيت نحسب باردون نكتب اف ديال اش ديال لانترفال ا بي شنو تتساوي. هنا عندي فيرمي يبقى فيرمي، هنا نحسب غير ليماج لانه فيرمي في هاد البلاصه اف لي ا، ولكن هنا اوفير دونك نحسبو لا ليميت. لا ليميت ديال اش؟ ديال اكس تنفير بي، بي فين كاينه على اليمين دونك غتكون موان، ندير هنا اوفير. شوف لانترفال كان فيرمي هنا وهنا اوفير، ما تبدلش، بقى فيرمي في على اليسار و اوفير على اليمين. هذه في الحاله تتكون اف كرواسون يعني داله تزايديه. تري بيان. ندوز عاوتاني هاد الحاله ليماج ديال هاد لانترفال اوفير عند ا و فيرمي عند بي. لانترفال ما تيتغيرش الشكل ديالو، تيبقى هاك، تيبقى اوفير على اليسار و فيرمي على اليمين. دونك هنا عند ا واش نحسب ليماج ديال ا؟ نو، لانه اوفير هنا عند ا، دونك نحسبو لا ليميت. لا ليميت ديال اش؟ ديال اف لي اكس كون اكس تنفير ا كاينه على اليسار دونك غتكون بلوس، كون كانت ا هنايا ندير هنايا موان، بوان فيرغول. هنا عاوتاني عند بي شنو غادي ندير؟ هنا فيرمي عند بي دونك ما نحسبش لا ليميت، ندير غير ليماج ديال بي اف دو بي. نمشي عاوتاني هنايا لانترفال نشوف كي داير فيرمي اوفير، دونك تيبقى فيرمي اوفير، دونك اف ديال اش؟ ديال لانترفال ا بلس لانفيني ايكال لانترفال يبقى هنا فيرمي وهنا اوفير. فيرمي عند ا دونك غنحسبو غير ليماج، اوفير عند بلس لانفيني هنا نحسبو لا ليميت. لا ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني. هنايا ليماج ديال اش؟ ديال لانترفال موان لانفيني بي اوفير هنايا اوفير هنايا، فونكسيون كرواسونت دونك لانترفال اوفير غيبقى اوفير. هنا عند موان لانفيني نمشي نحسب ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير موان لانفيني، وهنا اوفير عند بي دونك حتى هنا نحسبو لا ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير بي فين كاينه؟ بي كاينه على اليمين دونك غندير هنا موان. داكوغ، تري بيان. هاد الشي اللي درت هنايا الا كانت عندنا اف كرواسونت يعني تزايديه، اجي نشوفو ملي تتكون اف ديكرواسونت شنو تيوقع. بغيت نحسب ليماج ديال هاد لانترفال، غنكتب ديريكت النتيجه هنا، بغيت نحسب ليماج ديال هاد لانترفال يعني، ولا نكتبو ماشي مشكل، اف ديال لانترفال ا بي. ملي تتكون ديكرواسونت، الا كانت كرواسونت كندخلو اف هنا وكنحصلو على هاد الكتابه ياك، ولكن الا كانت ديكرواسونت هادو تيتبدلو. هادو ليماج ديال واحد لانترفال فيرمي تيبقى فيرمي، غير شنو تيتبدل هو عوض انك تدخل اف وتكتب هنا اف لي ا، اف لي ا ما تنكتبهاش هنا تنكتبها هنايا، تيتبدل لوردر، الترتيب تيتبدل. و اف لي بي اللي كاينه على اليمين عوض نخليها هنا كتولي مكتوبه هنايا. شي التغيير اللي تيوقع هنا ما تيتغيرش الترتيب، كتدخل غير اف على ا ولا بي فوالا شنو عطا هنا تيتبدل الترتيب. هذاك الشيء اللي كنتي خاصك تكتبو هنا كتكتبو هنا، وهذاك الشيء اللي كان خاصك تكتب هنا كيتكتب هنايا. دونك انترفال فيرمي تيبقى فيرمي. اجي نشوف ملي تيكون انترفال اوفير ا بي دو ميم فاصون. في الحالات كاملين اللي غادي نشوفو هنا ديما لوغدر كيتشونجا تيتبدل. هذاك الشيء اللي كان المفروض تكتبو هنا تولي كاتبو هنا، وهذاك الشيء اللي كان خاصك تكتبو هنايا كتكتبو هنايا. هنا لانترفال يبقى اوفير. داكوغ، هنا شنو غنحسب؟ اوليو باش انني هنايا ندير ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير ا،
كنمشي نبدا بهادي الترتيب تيتبدل ليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفيغ بي. كنشوف بي فين كاينه، بي كاينه هنا على اليمين، دونك غتكون هنايا موا. ديما ملي تيكون العدد على اليمين تندير موا. داكوغ. هنا عاوتاني ليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفيغ ا فين كاينه على اليسار، دونك غتكون هنايا بلوس. شوف شونجينا غير الترتيب، الا لاحظتو هنايا هداك الشيء اللي كان هنا ولا هنا، وهداك الشيء اللي كان هنا ولا هنا. شوف هادي ولات هنايا وهادي ولات هنايا، غيرنا الترتيب، وتنبقاو غادي بنفس الطريقه تنغيرو الترتيب. هاد الحاله ممكن التلاميذ يلقاو فيها مشكل. ملي تنبغي نحسب ليماج ديال واحد لانترفال سومي اوفير، يعني تلقاه فيرمي في واحد البلاصه و اوفير في واحد البلاصه. المشكل هنا هو كي لانترفال كيفاش غادي يكون. هنا ملي تكون لا فونكسيون كرواسونت، هاد الشكل ديال لي كروشي تيبقى هو تبقى الكروشي ديالنا فيرمي هنايا اوفير هنا. ولكن الا كانت اف ديكرواسونت الشكل ديال لي كروشي كيتبدل. كانوا لي كروشي صادين جهه اليمين تيولوا صادين جهه اليسار، يعني بحال هاد الكروشي بحال لي كروشي شديتيهم وقلبتيهم بالجهه الاخرى. هاد لي كروشي بحال شديناهم وغنقلبوهم بالجهه الاخرى، شيولي يولوا دايرين بحال هكا. لي كروشي كانوا صادين لهاد الجهه، دابا ولاو صادين لهاد الجهه. شنو تنجي ندير هنا؟ عارفين اللوغد غادي يتبدل، هذاك الشيء اللي كنت خاصني نكتب هنا تيولي هنا، وداك الشيء اللي كان هنا دونك كنمشي هنايا كنمشي نكتب هاد ليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفيغ بي. هنا بي كاين على اليمين، دونك غندير موان. داكوغ. الا دختي ديما رجع ل اكس طونفيغ لهاد لانتر اكس ابارتيان لهاد لانترفال، صافي اكس غتكون دايره هاك dans l'intervalle. الا دختي هنا واش موان ولا بلوس، جي دير اكس بين هاد لي دو نومبر ولا تيبان لك اكس صغر من بي، صافي تيكون اكس صغر من بي، صافي اكس طونفيغ بي موان. لأن اكس طونفيغ بي موان راه صافي اكس طونفيغ بي اكس صغر من بي. داكوغ. هادي الا دختي. وهنا شنو تنديرو هنايا؟ اوليو كون كانت كرواسون تندير هنا اف لا اف لا تولي هنا في هاد البلاصه. يعني شوفوا شنو درت، راه هادشي اللي كاين هنا شديتو قلبتو، اف لي جبته هنا وهادي جبته هنا، ولي كروشي غيرت ليهم الاتجاه ديالهم. فوالا. داكوغ. دو ميم فاصون هادشي اللي بقى. داكوغ. انا نمشي نخدم شي وحده في هادو اللي بقاو، والاخرين راه بنفس الطريقه. ناخدو هادي باغ اكزومبل اف ديال فوالا. عندي انترفال اللي هو سومي اوفير، دونك اوفير في واحد البلاصه وفيرمي واحد البلاصه. دونك ملي تيكون سومي اوفير ولا سومي فيرمي سموه اما سومي اوفير ولا سومي فيرمي، معني مفتوح في واحد الجهه وفيرمي في جهه اخرى. هنايا هاد لي دو كروشي كيتبدل الاتجاه ديالهم، كانوا في هاد البلاصه في هاد لو سونس، كانوا متجهين في هاد البلاصه كيولوا صادين الجهه الاخرى تيولوا دايرين هاك. وعوض هنايا بالنسبه عند هنا اوفير، دونك ما نحسبش ليماج ديالها، نحسب ليميت. ليميت اوليو باش نديرها انا تنولي دايره هنايا، الترتيب قلنا تيتبدل. ليميت ديال اف اكس كون اكس طونفيغ كي دايره هنايا. جيت كاين عندنا او فين كاين هنا كاين على اليسار، دونك هنا تكون هنايا بلوس. وفي هاد البلاصه هنا جيت بي هنا فيرمي عند بي، دونك غنجي ندير اف لي بي. البلاصه اللي تيكون فيها فيرمي تنحسبو غير ليماج، البلاصه اللي تيكون فيها اوفير تنحسبو اون ليميت. بنفس الطريقه الجوج بغيكم نتوما الله يرضي عليكم تقادو. دونك الامور راه واضحه. دابا غادي نمشيو لحاجه اخرى. نعطي واحد ليكزومبل اكزرسيس 1. نعطي مثلا واحد الفونكسيون اف لي اكس ايكال 3 اكس موان 5. داكوغ. on veut par exemple on calcule f ديال مثلا 2 بلس انفيني، ونحسبوا f ديال par exemple 3 5. D'accord. فوالا. نحسبوا هذا. عندنا f
اول حاجه باش نحسب ليماج ديال هاد لي زانترفال نشوف لا فونكسيون اف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. باش نعرفوها كرواسونت ولا ديكرواسونت الفونكسيون بعدا راه كونتينيو. علاش؟ لانه سيت اون فونكسيون بولينوميال. لي فونكسيون بولينوميال توجور كونتينيو سور ار et en particulier sur هاد لي زانترفال اللي عاطيني. دونك بقى لي دابا غير نشوف لا مونوتوني ديال هاد الفونكسيون. لا مونوتوني الا بغيت نعرف لا مونوتوني نمشي نحسب اف بريم دو اكس، يعني نمشي نحسب المشتقه لا ديريفي لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون. يعني عندي 3x moins 1 لو تو بريم. لا ديريفي ديال 3x راه هي 3، هادي قاعده. لا ديريفي ديال lx راه هي l، تنحيدو هاديك تيبقى غير العدد. داكوغ. ولا ديريفي ديال موان 1 لانه هاد بريم تنفرقو على هاد لي دو تيرم. ولا ديريفي ديال شي عدد ديما كتساوي زيرو، اذا نحتفظو غير بثلاثه. دونك شنو تنلاحظ؟ اف بريم دو اكس راه كبر من زيرو. كيسكو سا فو دير سو؟ الوغ f est strictement croissante. Croissante. Sur R et en particulier sur les deux intervalles. D'accord? Et on a aussi, f est continu sur R. Voilà. D'abord, il y a les images. Donc, madame Anna croissante la fonction, ساهل باش نحسب. ديما ملي تكون فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت في هذاك الانترفال اللي انت باغي تحسب ليماج ديالو الامور تتكون ساهله. داكوغ. دابا نجي نحسب ليماج ديال 2 بلس انفيني. ليماج ديال واحد الانترفال كوم سا الا كانت فونكسيون كرواسون الشكل ديال لي كروشي ما تيتبدلش، تيبقاو دايرين تما هاك. البلاصه اللي فيها فيرمي تنحسبو فيها ليماج. الترتيب قلنا ما تيتبدلش، نحسب ليماج ديال 2. وفي هاد الجهه شنو نحسب؟ هنا عندنا اوفير دونك نحسبو لا ليميت. ليميت ديالاش؟ اف لي اكس كون اكس طونفيغ بلس انفيني. من بعد شنو تندير؟ كنمشي نحسب اف لي 2. اف لي 2 شحال تتساوي؟ ها هي نعوض، هي 3 فوا 2 موان 1 6 موان 1 دونك سي 5. ونحسبو لا ليميت. ليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفيغ بلس انفيني سي ليميت ديال 3 اكس موان 1 عند بلس انفيني. هادي راه بولينوم ناخدو غير لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون بلس انفيني. والليميت ديال 3 اكس عند بلس انفيني، ليميت ديال اكس عند بلس انفيني هي بلس انفيني، ليميت ديال 3 راه هي 3 3 فوا بلس انفيني سي بلس لانفيني. دونك النهايه ديال هادي راه سي بلس انفيني. كنجي نعوض هنايا. الوغ شنو نجي نكتب؟ ليماج ديال لانترفال 2 بلس لانفيني سي اكزاكتومون اف لي 2 حسبتها لقيتها 5 هي فين هي، والليماج ديال اف ليكس عند بلس انفيني حسبتها هي لقيتها بلس انفيني. سي فيني. شوف الامور كي دايره. نمشيو نحسبو. غنحاول نجاوب غير في هاد الورقه. بغينا نحسبو ليماج ديال 3 5 دو ميم فاصون. اف 3 5 فونكسيون ديجا حنا قلنا راه كرواسونت على ار اي اون بارتيكولي في نيمبورت كيل انترفال دون ار ديما في هاد الانترفال هذا. اذا هنا الشكل ديال لي كروشي تيبقى هو. شوف هنا خليت واحد ليسباس كبير، هنا ليسباس صغير لانه هنا نحسبو غير ليماج. هنا عندنا فيرمي، هنا ليسباس خليتو كبير لانه عندي هنا اوفير دونك نحسبو لا ليميت. خصني فاش ليسباس اللي نكتب فيه لا ليميت. دونك هنا شنو ندير؟ فونكسيون كرواسون ما يتبدلش 3 دونك كنبقى نهضر هنا على ليميت ديال اف ليكس كون اكس طونفير هذا العدد. ولكن هنا اوفير دونك تيبقى هنا شنو ندير؟ واش 3 بلس ولا 3 موان؟ ملي تيكون العدد على اليسار ديما تنديرو بلس. داكوغ. هنايا فارمي دونك نحسب غير ليماج ديال 5. غادي نمشي نحسب هادي نعوض. دونك هادي الا مشيتو حسبتوها بوحدها هيا نجاوب عليها اوغالمون. ليميت ديال اف اكس كون اكس طونفيغ 3 بلس غادي نعوض 3 فوا 3 سي 9 9 فوا موان 1 سي 8. و ليماج ديال 5 ليماج ديال 5 3 فوا 5 سي 15 15 موان 1 سي 14 دونك سي فيني. داكوغ. تري بيان. هنا خدينا ليماج ديال واحد الفونكسيون اللي هي كرواسونت. دابا ناخدو ليماج ديال شي فونكسيون ديكرواسونت. باغ اكزومبل ناخدو exercice 2.
فوالا ناخذ واحد الفونكسيون اف لي اكس و بيان جي دو اكس بحال بالسمايات ماشي مشكل. غادي ناخذ باغ اكزومبل 1 sur x à la puissance 3. هاد الفونكسيون لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها مازال ان شاء الله غادي نصيفط لكم واحد الفيديو كيفاش تنحددو الدومي دو ديفينيسيون بسرعه. نعطي الدومي دو ديفينيسيون ديالها راه هو ار ايطوال. هادي لي ديفيني سور ار ايطوال. شنو ار ايطوال؟ هي ار كلها بريفي دو زيرو ما فيها الزيرو. تري بيان. بغيت نحسب مثلا ليماج ديال لانترفال par exemple 1 plus infini ولا 1 مثلا 5 وبغيت نحسب ليماج ديال موان انفيني موان 2. اول حاجه شنو غادي ندير؟ الجي راه هذا ممكن نعتبرها اون فونكسيون راسيونيل بولينوم على بولينوم. هادي بولينوم اللي هي كونستانت، هادي بولينوم دو 3 دوغري. اذا جي est une fonction continue donc على ار ايطوال bon c'est clair c'est une fonction rationnelle. من بعد باش نحدد ليماج ديال هاد ليزا نمشي نشوف لا مونوتوني ديالها يعني لو سونس دو فارياسيون ديالها. باش نعرفوا لو سونس دو فارياسيون كنمشيو نديرو المشتقه لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون. دونك لا ديريفاسيون راه مهمه. غنشتق هادي تولي 1 sur x à la puissance 3 بريم. قاعده هنا نذكر بها هي فين هي؟ ملي تكون عندي واحد على واحد الفونكسيون u تو بريم شنو تتساوي هادي لا ديريفي ديال واحد الفونكسيون كوم سا 1 sur une fonction c'est moins u prime على u au carré. داكوغ. مشتقه ديال هادي لا ديريفي ديال هادي واحد موان منساش على هادي او كاري u au carré. غنطبق هادشي هنايا سي موان لا ديريفي ديال هادي سي x à la puissance 3 بريم sur x à la puissance 3 au carré. غادي نحسب هنايا هادي اللي درنا لها اشتقاق تولي موان هنا تولي عندنا 2 باردون هادي اللي اشتقيناها تولي 3x au carré sur هادي شنو تساوي x à la puissance 3 le tout à la puissance 2 c'est x à la puissance 6. داكوغ. علاش بعد هاد x à la puissance 3 الاشتقاق ديال هادي نذكر قاعده x à la puissance n كنشد هاد n نكتبو sur ligne fois x à la puissance fois n نقص منه واحد x à la puissance n moins 1. هادشي اللي درت انا هنايا x à la puissance 3 كتبناه sur ligne هيا وهاد 3 نقص منه واحد ولا 2 هنايا. داكوغ. من بعد غادي نقدر هنايا ندير لا سامبليفيكاسيون. هاد x à la puissance 6 راه هي x fois x fois x شحال مره 6 fois و x au carré سي x fois x 2 fois واحد 2 x كاين الفوق غيمشيو مع واحد 2 x كاين لتحت تبقى لي غير موان 3 sur x à la puissance 4. هاد x à la puissance 4 l'exposant هنا pair donc toujours positif وهاد النيميراتور كي داير نيجاتيف على بوزيتيف ça donne واحد الريزولتا اللي هي نيجاتيف. الوغ جي في هاد الحاله الوغ جي كي داير جي strictement décroissante sur quel intervalle? Sur df اللي هي r étoile. et en particulier غادي تكون décroissante على هاد لي زانترفال اللي هما inclus dans r étoile. داكوغ. تري بيان. دابا يمكن ليا نحدد ملي عرفت لا مونوتوني ديالها يمكن لي نحدد ليماج ديال هادي تنجي ديال 1 5 لانترفال فيرمي دونك غادي يبقى فيرمي ولكن جي هنا كي دايره ديكرواسونت على ايطوال اون بارتيكولير لا ديكرواسونت على لانترفال 1 5. بغيت نحسب ليماج ديال هادي لوردر تيتبدل جي 1 اوليو باش نكتبها هنا تنكتبها هنايا وجي 5 اوليو باش نكتبها هنا تنكتبها هنايا. من بعد تنمشي نحسب جي 5 جي 1 واني ساليت جي 5 نحسبوها اورالمون سي 1 sur 5 à la puissance 3 5 à la puissance 3 c'est 5 fois 5 25 et 25 fois 5 c'est 125 غتكون 1 sur 125 point virgule g de 1 à la puissance 3 c'est 1 sur 1 donc c'est 1 سالين. نمشي نحسب ليماج ديال هاد الانترفال جي ديال موان لانفيني
موان دو. هنايا بغيت نحسب ليماج ديال هاد الانترفال، شنو غندير؟ عارف فونكسيون لا ديكرواسونت، دونك لوغدر غادي يتبدل، وحتى هاد لوغدر ديال حتى هاد لي كروشي الشكل ديالهم غادي يتبدل، صادين لهاد الجهه يولوا صادين لهاد الجهه، يولوا دايرين هاك. من بعد شنو تندير؟ لوغدر قلنا يتبدل، ليماج ديال موان دو اوليو كنت نكتب هنا تولي مكتوبه هنايا هي اف موان دو. علاش كتبنا هنا ليماج؟ لانه عند موان دو الانترفال فيرمي، والبلاصه اللي تيكون فيها اوفير تنحسبو ليميت، بحال هنا ندير ليميت هادي. ايوا هنايا ليماج بالنسبه لموان انفيني، ايوا كنت نكتب هنايا لا ليميت بويسكو جي لا ديكرواسيون نكتبو في هاد البلاصه، تولي هنا ليميت ديال جي دو اكس كون اكس تنفير موان انفيني. صافي تنمشي نحسب اف ديال باردون، هنا جي سي با اف، نرد البال بالفونكسيون اللي عندي. جي ديال موان دو نجي نعوض هنا موان دو على بويسونس 3، سي موان دو فوا موان دو فوا موان 3 فوا سي موان 8، موان طلع الفوق تولي عندنا موان 1 سور 8. ولا حسبت الليميت ديال جي اكس كون اكس تنفير موان انفيني نحسبوها اوغالمون، النهايه ديالي عندي موان انفيني تبقى هي موان انفيني لانه ليكسبوزون الي امبير فردي، و 1 على موان انفيني ça donne toujours 0 بصفة عامة. ال واحد العدد على الانفيني توجور ça donne 0، هيا 0 تنكون ساليت. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبة لليماج d'une fonction d'un intervalle par une fonction continue et strictement monotone. D'accord? Donc merci infiniment chers élèves à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.